كيفك خضر؟ منيح. امورك منيحة اليوم؟ ايه. جاهز نفتح؟ ايه. جاهز نشيل الشاش؟ ايه. يلا حنبلش. بس اول شيء. هلا صار بتخليني افحصها؟ باي، مع السلامة، تعافى. مع السلامة. عندي كمان مرة لو سمحت. ارجع راسك. الله يسركم يا رب. إن شاء الله ترد. مساء الخير. خالته أم خضر، كيفك خالته؟ كيف صحتك؟ بتول أنا من مشروع نسمة أمل. تمام الحمد لله، كيفك خالته؟ كان عندنا تصوير بضيعة قريبة من ضيعتك، وأنا حابة أمرق لعندك أشرب فنجان قهوة، بتستقبليني؟ أهلا وسهلا، أهلا وسهلا فيك. يلا باي. أهلا. قربنا. يلا شباب. طالع معنا، يلا. يلا خضر. عم بحكي اي والله. خليه لسه عينه عم توجعه من بعد ملتهبة. عينه. حكيت مع الدكتورة قالت لي فيها وزني، بدها شوية معالجة وبدها عمل جراحي، خوفتنا. ما بعرف. عم تدعي لك؟ خايفة. خايفة؟ والله ما يهدى بالي انه يرجع مثل ما كان. ما حدا معي؟ لا. كيف جاي لحالي؟ عم نصور هون قريب وقلت بجي بزورك. أهلا وسهلا فيك. ليش عم تبكي؟ ما أبكي والله، بدي ضل أبكي يصح ابني ويرجع مثل ما كان. امبارح شفته بمنامي مفتح الجزر، حكيت معه خليه والله يا عمي لسه اليسار فيه مجال ما ينفعش فيه على اساس يجي. وقف وقف، هو مفرق بيتنا. ضيع عمو، ضيع ضيع عمو، ضيع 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 عمو. امي امي يا رب فينا ماما شايفنا المستحيل الثاني يا أمي. يا رب يا رب يا ابني، يا الله يا الله، بغت شو يزعين فيني يا الله. فتح الثاني ماما، فتح، مش شايفني، شفتك بمنامك والله، شفتك امبارح مفتح عيونك اثنيناتن وقلت لي يا امي انا شايف ومفتح عين فيني ماما. اخ يا رب يا رب، اشكروا لله، الله يوفقكن، الله يكتر خيركن. الحمد لله، ألف شكر إلكن ولأستاذكن مازن الترزي ولنسمة أمل. الله يرجع كل غايب عند أهله، الله يوفقكن. شيلي ماما شيلي، خليني اشوفك انا يا ابني، والله العظيم انا رح جن اشوفك مفتح اثنين. يا الله يا الله، دخيلك كل العالم قالت ابني عمي، يا الله كل العالم قالت ابني عمي، ابني برا يا عمى. اسمعوا يا اهل تلا، اجى ابني مفتح، اجى الحمد لله، شايفنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله على سلامتكم، الحمد لله اجى مفتح. شو اسمعوا يا عالم يا جيران، ابني رجع فتح الحمد لله وشاف الدنيا، الحمد لله الحمد لله. الله يوفقكم، ألف شكر لنسمة أمل، ألف شكر، الله يديمكم يا شباب. الحمد لله ظلمتوا، اي والله ما بتقصروا، ابني اجى بخير وسلامة. شيلة ماما شيلة، خلينا نشوفك العالم مفتح. الحمد لله الحمد لله، مبسوط ابنك مبسوط، ان شاء الله بدك ترجع تقرا يا رب يا رب يا الله. الحمد لله الحمد لله، والله قلبي كبير، والله ما بكره.